نحن ندمي قلاعاً من الفولاذ ونظن أننا في أمان، لكن في الأعماق هناك عدو صامت يتربص بنا، إنه الضغط. الضغط لا ينام، لا يمل، ولا يرحم الأخطاء. الطريقة الوحيدة لهزيمته هي أن نسبقه بخطوة، أن نضع معداتنا تحت الجحيم قبل أن تضعنا هي فيه. هذا ما نسميه اختبار الضغط. لدينا سلاحان لكشف الحقيقة، الكاب تيستر والتيست بلاج. لكن احذر، الكاب تيستر هو سيف ذو حدين. نستخدمه عندما نريد اختبار كل شيء، رأس البئر، الختم والكيسنج. ولكن إذا نسيت فتح الصمامات الجانبية، الضغط سيتسلل خلف الكوب ويدمر التبطين. لذلك أعينك دائما على تلك الصمامات المفتوحة. إذا رأيت سائلا يخرج منها فاعلم أن الكوب يسرب، وإذا رأيت السائل يخرج من داخل مواسير الحفر فالربر قد استسلم. متى تبدأ المعركة؟ قبل أن تلمس البئر، وبعد أي إصلاح لأي ختم. هذا ليس خيارا، هذا قانون البقاء. أما جنودك المجهولون الستاب انفولفز والآي بوب، في اختبارهم الأول اذهب بهم إلى الحد الأقصى rated working pressure. لا ترحمهم، لأن الضغط لن يرحمهم. ولكن تذكر، حتى الفولاذ له حدود. في المصنع البي او بي المصنف ل 15,000 PSI يتم تعذيبه حتى 22,500 PSI. لماذا؟ لأننا نحتاج هامشا للأمان عندما تشتعل الأمور. أحياناً تأتي الخيانة من الداخل أثناء الاختبار. إذا رأيت قطرة واحدة تخرج من البونت سيل، لا تقل سأصلحها لاحقاً. لا تقل إنها بسيطة. أوقف كل شيء وأصلحه فوراً، لأن القطرة اليوم ستكون طوفاناً غداً. نحن لا نختبر المعدات لنغذي الأوراق، نحن نختبرها لنعود إلى بيوتنا سالمين. الضغط هو العدو الصامت، ونحن الحراس المستيقظون.